Coucou, سلام البنات، واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. توحشتكم بزاف بزاف بزاف. على بالي بلي طولت الغيبة هاد الخطرة، mais الله غالب. L'essentiel كي رجعت لكم ما جيتش ويديا فارغين البنات. هاد ال vlog راكم تسناو فيه، هذا شحال وانا مخبيه هاد ال vlog عندي، وقررت ندير افتتاح القناة تاعي جديدة بهاد ال vlog اللي راح يعجبكم بالبزاف البنات. وكما على بالكم القناة تاعي القديمة abandonn يتها بسبب المشاهدات البنات، نعيا وندير المونتاج ونصور كامل، واليوتيوب كان معاقبني فيها، ما يطلعليش المشاهدات كيما انا نستاهل وكيما نحب. Alors قلت لازم نحل قناة جديدة ونبدا فيها من zéro. Donc راني نستنى في الدعم تاعكم البنات باش تبداو même نتوما معايا من zéro. Donc هذا هو الفيديو تاعنا الاول في هذه القناة. بسم الله ما شاء الله، نبداو على بركة الله. ما تنساوش تخلوا لي j'aime، commentaire، t'abonn يو la chaîne وت partag يوها البنات le maximum باش تعاونوني باش نطلعوها كيف كيف كيما طلعنا الاولى نطلعوها هذه نقدروا لها. ونبداو ال vlog تاع اليوم البنات، خطوبه في عائلتنا. وقبل ما نبدا لكم تفاصيل الخطبة واش صرا واش ما صراش، الكوارث، الغلطات، حبيت نقول لكم بلي هاد الخطبة في عائلتنا، يعني ماشي خطبتي. كنت جات خطبتي نقول لكم خطبتي. الخطوة الاولى اللي درناها والاصعب اللي هي تروحي تحوسي على حوايج يا البنات. ما نكذبش عليكم، عيينا وحنا نحوسو. وجدت les valises تاوعي، رفدنا العفايس nécessaires. هاد la sandale تاع ماما بزاف شابه، كانت شراتها في الترك وخرجتها pour la première fois حتلبسها. عباكم شفتها كي شغل غادتني كيف ما شريتش la même. بزاف بزاف شابه، surtout من البوسه تهبل تهبل. قلت علاه ما شريتش في trousseau هكذا، علاه جاتني ندامه. وجدنا les valises تاعنا باش نروحو شوشيتا وهكذا نبداو التجهيزات كيف كيف. رفدنا nécessaire، vraiment nécessaire، les sandales، les bas، العفايس اللي كانوا عندنا، وبدينا نوجدو في رواحنا. ديت les accessoires، هاد les sérums تاع سوغيلا اللي ما نستغناش عليهم البنات، هذاك لقيتو فارغ ديت deuxième اللي فيه شوية. هاد السيروم نعيطلو سلك المحاين، parce que اي défaut يكون عندي كي نديرو غد من داك يصبح وجهي يشعل وضاوي. هاد les sérums بزاف هايلين البنات، à chaque fois نهضر لكم عليهم. ديت هاد les vitamines تاع Juvamine بزاف هايلين، يطولوا شعري، يطولوا ضفارتين البنات. على بالكم انا les vitamines ما نستغناش عليهم. ديت المغنيسيوم تاعي تاني، يعتبر سلك المحاين في ال stress، ينحي لكم stress، يرقدكم البنات. وعلى بالكم بلي خطبه وكامل يكون stress وما يكونش كاين رقاد، اهم حاجة ما يكونش كاين رقاد. ديت dissolvant، on sait jamais شوشيتا ما يكونش عندها باش ما نحصلش مع ال vernis. وجدت الميك اب تاعي البنات. La trousse ما صورتها لكمش، اذا كنتم حابين نصور لكم les détails تاع الميك اب قولوا لي نصورها لكم، نديرها لكم في فيديو ان شاء الله في الجزء الثاني. Démarr ينا الحمد لله، لحقنا بخير وعلى خير، reposé نا البنات، وبدينا مرحلة التجهيزات اللي هي اصعب مرحلة. الحاجة الاولى، الخطوة الاولى اللي كنا نديرو فيها، اللي درناها plutôt، رحنا نحوسو على حوايج البنات. شوفوا قلبنا تزاير، رحنا لشراقة، رحنا لباب الزوار، رحنا partout، رحنا لديدوش. هذيك ديدوش فرغت بكري، كانت معمرة حوانت شابين يبيعوا عفايس بالطبع. هاد الخطرة ما لقيت فيها والو. ونبيع لكم اول وحده لقات حوايج، لقات واش تلبس وشرات، هي شوشيتا. Déjà هي سبقتنا، سما حوست قبلنا ولقات واحد la robe يا البنات تهبل تهبل. قولوا لها توريها لكم parce que بزاف شابه. و la robe تاعي اللي خيرتها انا déjà شفتوها في العيد، mais هي كانت تاع الخطبة، شريتها مش راقه البنات. Les détails تاعها بزاف شابين كيما حبيت انا سوا سوا. Le prix تاعها 2.5 ملايين، mais همه وشان البنات، qualité ماشي غير قماش ارمي وخلاص، بزاف شابه بزاف classe. ومن بعد كي كملنا كامل مع الحوايج انت رحنا لدوزان الحلوة البنات، سنيوات، les serviettes et tout، العفايس vraiment لي ناقصين شريناهم. دوك نحط لكم la liste اللي درناها حنا، on sait jamais البنات تسحقوها ولا تتلف لكم ترجعوا لها. درناها على حساب حنا واش انا حابين، تقدروا تبدلوا فيها واش حبيتوا. Bon، الحاجة الاولى الكاطو تاع القهوة البنات، درنا 3 موديل ومن بعد تشوفوهم. Les salés، les tartes هادو يكونوا مع jus، والمقروط والمحنشه يكونوا مع لاتاي. والمشتريات كتبنا باش نشرو jus، لاتاي، les serviettes، les fleurs pour la déco البنات باش ن décor يو بهم، غازوز بيض، شوابس، هادو اختيار العروسة هي تحبهم، قالت لنا لازم غازوز بيض وشوابس. Les plateaux باش نديرو فيهم الكاطو المالين العريس باش يدوهم معاهم، les boîtes المكسرات، سفيفه باش نغلقوا بها هذاك البلاطو مع la déco تاعها، و les boîtes تاع ال pâtisserie كي يجيبوا la pièce montée ولا الكاطو. حنا من عاداتنا كي يقطعوا la pièce montée نديرو morceau في une boîte هكا ونمدوها لهم يدوها معاهم. ما على باليش اذا نتوما ديروها تاني، mais قولوا لي اذا عندكم عادات هكذا. جبتي ال démaquillant تاعك تاع سواليس؟ وكملنا المشتريات تاع cosmétiques. قبل الخطبة بيومين البنات رحنا salon de coiffure واسمو اناغوس، جاي في شراقه في عين الله exact. وهاد الصالون فيه حمام العرايس لتحت البنات، اللي يرفد غير العروسه، ولا تقدري تجيبي صاحبتك معاك ولا اختك ولا كيما حبيتي. l'essentiel حمام غير صغير هكا، دير فيه تدويشه شابه هكا بالطبع والشان العروسه، اللي كي تدخلي له هما يغسلوا لك شعرك، هما اللي يدوشوا لك، هما اللي يديروا لك كلش، انت تقعدي برك تتكسلي وهذا ما كان، حتى شعرك يغسلوه لك. وما تدي والو معاك، لا سربيطه، لا sortie de bain، لا حبل، لا كاسه، لا rien du tout. contraire، كي تروحي لتم يعطوك كاسه جديدة وحبل جديد وتديهم معاك للدار. سما كل وحده عندها الكاسه تاعها، ما تقلقيش على النقا ولا كلش propre. ومور التحميمه الاسطورية هذيك رحنا قدينا العفايس اللي خصونا. هاد les boîtes تاع المكسرات البنات normalement يجو personnalisés، هو اللي يدير les fleurs. وشنو قالنا؟ عطوني يومين هكاك باش نركب لكم هادوك les fleurs. كانت عنده la charge، قلت له خويا يعطيهم لي وحدهم هكا وانا ندير les fleurs وحدي. كيما كان الحال، ديناهم للدار وبدينا. المعاونه تغلب السبع يا اختي. هنا ليلة قبل الخطبه، وباش ركبنا هاد les fleurs تقبنا الخطيوات البنات. جبنا برا سخناها في النار وبدينا نتقبو فيهم، كل وحده نتقبوها هكا في الوسط وندخلوا les fleurs لداخل هكا، يجوا بزاف شابين وما يتحركوش، خير من تلصقيهم بهذيك اللصقه. حطيناهم كامل سنيوه وربعنا هذيك التربيعه في الارض ديال البنات، وحده حاكمه الجوز، وحده حاكمه اللوز، وحده ال pistache، كل وحده تجوز لختها حتى عمرناهم كامل وجاو شابين شابين. يعني اذا تبحرت لكم كيف تخدموهم، خدموهم كيما خدمناهم حنا، بزاف ساهلين ويجوا شابين présentables البنات، في خطبه، في فاتحه، في عرس، في اي مناسبة يجوكم يهبلوا يهبلوا. تقدروا même تزيدوا لهم بوقاله من الفوق، mais حنا ماشي عرس، ماشي à ce point، alors ما درناش بوقاله. لا، كملنا هذوك les boîtes تاع المكسرات البنات وجانا الكاطو البنات، بزاف بالطبع يحمر وجه هذوك les fruits، هذوك الحنيونات، بزاف بزاف بالطبع. وهاد المرة ولا غدنا عليا la commande، قلت لها نفرسي لك دراهم، قالت لي ما تفرسيليش حتى تجي تديه. والله ما حكمت عليا دورو. شوفوا لي هذيك البقلاوه، هذيك المحنشه بالطبع، يعطيها الف صحه. وهنا كنا نوجدوا في سنيوه اللي يدوها مالين العريس معاهم. كنا حيرين كيف نستوى هذاك الكاطو. هذاك المقروط ما وريته لكمش البنات، درنا تاني مقروط معسل جاي شهي. ومازال ما قلت لكمش الخطبة تاع من، يعني في رايكم خطبه من؟ انا نخليها لكم surprise، مانيش حنقولها لكم. والبنات حبيت نفكركم بلي هاد القناة راهي جديده، يعني ديروا abonner دوك دوك دوك، حبطي حبسي الفيديو، حبطي ديري لي abonner، j'aime، وما تنسايش تفعلي زر الجرس باش يلحقك اي جديد. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم تكون عجبتكم البنات. شكرا لدعمكم، شكرا لدعمكم بالبزاف. شوفوا كاين بزاف بنات اللي كانوا toujours يدعموني في القناة القديمة وراني حافظه اساميكم بالوحده، ورايحه ندير لكم هدايا لاكثر متتبعات يتفاعلوا معايا. donc ما تنساوش تتفاعلوا في هذه القناة باش تربحوا. والشروط، انا ما عنديش شروط بزاف البنات، يعني الشروط déjà راكم تطبقوا فيهم: j'aime، commentaire، وتكوني مشتركة في القناة وتبارطاجي هذا الفيديو. هذا ما كان، واستناوني في الجزء الثاني للفيديو، راح يكون فيه خطبه، يعني رايحة نصور لكم تفاصيل الكاطو، الخطبه، كلش كلش. اتهلاو في رواحكم وسلام.